شنو هذا رجوان؟ فهد. ها؟ فهد اسود. شنو هذا رجوان؟ فهد. ذاك الثاني. وذاك الثاني. شنو ثاني؟ همينه فهد. هاي يلا. فهد. اي رجوان. ها؟ هذا نادر هذا. يلا. ها؟ صحي له والله؟ صحي له؟ شو صحيح؟ صحي له تعال جبار شو اسمه؟ غير اسمه فهد لا لا؟ العافية ايش يسوي له؟ جوش رجوان ها ترحيله؟ ها؟ هذاك بعد تعال تعال رجع التصوير وياكم. شنو هذا؟ بزازين. يا بزازين بابا شنو هذا؟ قط بري. شنو يا رجوان؟ ها؟ شنو؟ شنو هذا؟ هم هيك يصير. هذا القط البري؟ هيك يصير. هذا الاسم ميمو. لكن الحيوان هيك تصير. قط وحشي. يلا بعدين نروح. ارجوان ما منتبهه واقفه يم الفهد ونشوف النمر اللي وراها. شنو هذا رجوان؟ اسد شنو النمر؟ انت ما منتبهت له؟ ها؟ جوان انت ما انتبهت له شنو؟ ها؟ هسه هذا ياكل يشب لقمه واحده. اوه دير بالك لا تشاقين وياه، هاي الحركه ما احبها. يمه قاعد يشتم. تعال رجوان اشتم يدش تعال جوان اشتم يدش بابا تعال نرجع وياكم. وهذن النمور البيضاء، هاي النمور البيضاء نمور نادرة. لا بابا يشاركون. شنو هذا النرجوان؟ غير الحين يلا. النمر الابيض. ها؟ النمر الابيض. شاكل هذا النمر؟ ما ادري. لا شاكل حشيش؟ لحوم. غير لحوم غير يقول ياكل هذا النمر ياكل لحوم. ما اعرف. قاعد يلعبون هسه انت بشان تلعبين؟ ها؟ هذول اذا كبوني مو يلعبون وياي ياكلون شو تلعب شنو؟ هو هذا لعب الاكل يسمونه. ها؟ رجوان اكتشفت فد شيء والله. بابا هاي بزونه شنو اليوم شنو؟ تعال ليش تيجي هناك ما ادري شنو قاعد يباعون. ذوق بنا خلينا نصعد هنا تعال. لو نصعد من هنا. بابا خوفتني. خوفتك شنو؟ تعال خلينا نباوع. تعال شنو؟